مرحبا بكم في هذا الفيديو. قبل ما نشوفوا الفيديو، ديروا لنا اشتراك في القناة و like للفيديو، parce que اكيد راح يكون فيه ال signal، parce que نعرف ال signal وين يكون. L'essentiel، نخليكم مع هذا المغربي واش يقول على الملك ورسالة للملك. بليز، الملك حشم على عراضك، عذبتينا وكرفستينا ومرمتينا وجرحتينا وكرفستينا، بكينا الدم وبكينا بدل الدموع الدمايات وما رحمتيناش. حرام عليك يا صاحبي، اش غتدي من الدنيا هادي؟ اش غدي؟ اش غدي؟ اش غدي؟ اش غديروا ليا دابا انايا؟ وحفروا لي قبر ولا دخلني للحبس عندك، سكتني، راه ما عندكش حل باش تسكتني الا تقتلني ولا تصيفطني للحبس. انا ميت اصلا déjà، انا déjà في حبس كبير. بارطاجيو الفيديو، باقي غنكملوا هاد الكلام هذا. حنا كنعيشوا في بلاد فيها مافيا، مافيا كبيرة ومافيا منظمه.